السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم معنا اليوم في هذا الفيديو جديد. كما كتشوفوا اليوم عندنا الجديد ديال الثوب ديال الصيف. هاد الثوب هذا الثوب ديال الساتان حرير. كما كتشوفوا كيجي deux pièces. هذا كيجي فيه جلابه التحتاني، هذا كيجي لتحت، وهاد سميتو هاد الثوب هذا كيجي من الفوق. يعني كما كتشوفوا الزواقه ديالو، هذا كيجي من الفوق، كيجي مثلا جلابه deux pièces، كيجي رائع في اللبسه ديالو. الثوب ديالو حرير ورطب وكيجي طايح في اللبسه ديالو. كما كتشوفوا الزواقه رائعة. بالنسبة للثمن ديال هاد الثوب هذا داير 40 درهم المترو، يعني 800 ريال. 800 ريال الفوقاني و 800 التحتاني. يعني الا خديتي جوج، مثلا بغيت تاخدي لبسه غتاخدي معاها الساتان التحتاني والساتان المزوق كيجي من الفوق. كما كتشوفوا الثوب ديالو راه رطب وطايح في اللبسه ديالو، يعني الثوب ديالو رائع. الثوب ديال الصيف الثمن ديالو راه داير 800 ريال. العبار ديالو متر ونص في العرض ديالو. بالنسبة للجلابه العبار ديالها 2.5 متر حتى ل2.30 متر، ما بين 2.30 2.5، يعني على حسب ال taille ديال السيده. كما كتشوفوا اللوينات ديالو رائعة وزواقات كذلك رائعة. هاد الثوب كاين عند عبد الفتاح اللي كيتواجد في مدينة سيدي بنور. الثمن ديالو راه 40 درهم المترو. هذا التلبيس التحتاني، كما كتشوفوا راه الثوب ديالو طايح. بالنسبة للناس اللي كيبغيو ياخذوا الجملة او كيبغيو ياخذوا واحد العدد كثير ديال الاثواب، يعني راه غادي نقص من هاد الثمن ديال 40 درهم المترو. الا بغيتو تواصلوا مع مول المحل غتهبطوا لاول تعليق، غتلقاو الرقم ديال التليفون ديالو، يمكن تواصلوا معاه وتفاهموا على الثمن ديال المترو او يعني على حسب العدد اللي بغيتو. كما كتشوفوا الوينات رائعة ديال الثوب الساتان حرير وزواقات يعني مختلفة ورائعة. ثوب طايح في اللبسه ديالو كيجي رائع. يعني كيجي هاد الثوب يمكن تستغليه حتى في التكشيطه يمكن ديري هذا لتحت بالكم، والفوقاني يجي مثلا يجي من الفوق، يقدر يجي بلا كمام، يعني يجي sans manches، يعني بلا كمام، يعني حتى هو يطلع رائع في التكشيطه. او ديريها حتى بالكم، يعني راه تجي حتى بالكم ديالها. كنتمنى ان شاء الله هاد الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بالضغط على زر الاعجاب، زر like، كتشجيع لنا على الاستمرار والبحث دائما على الجديد ديال الاثواب. ما تنساوش تضغطوا على الزر، الا كنتو باقي ما اشتركوش معنا في القناة اشتركوا بالضغط على الزر الاحمر اللي كاين اسفل الفيديو. شكرا لكم على المتابعة والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.